crying. Next level. أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم مرة تانية وفيديو جديد واللي هنتكلم فيه عن طريقة عمل الكوكونات ماكرون أو ماكرون جوز الهند. وقدام حضراتكم على الشاشة مقدار صغير نقدر نعمله في البيت. ودلوقتي هنبدأ التحضير. بسم الله الرحمن الرحيم. هننزل بجوز الهند والسكر في الميكسر وعلى سرعة متوسطة لمدة 5 دقايق. وبعد كده نضيف أبيض البيض والفانيليا وميكس على سرعة متوسطة لمدة دقيقتين. ونبدأ مرحلة صب الكيس، واللي بنختار فيها بلبلة مناسبة ما تكونش ضيقة، يعني بنختار بلبلة مقاس 15 مللي مثلا. وعلى مسافات مناسبة بنصب الماكرون. وللمعلومة هو ما بيتغيرش حجمه في الفرن، يعني زي ما بيدخل الفرن زي ما بيخرج منه، يعني ما نخليش مسافات فاضية كتير عند صب الماكرون. وتتبعوا نفس الخطوات معايا وإن شاء الله كوكونات ماكرون ناجح ومضمون 100%. وهو من أسهل الحلويات اللي ممكن نعملها، وهو بسيط في مكوناته وب3 مكونات بس: ماكرون جوز الهند. وطريقة عمله سهلة جدا. ومن أسرار نجاح الماكرون أول حاجة اختيار نوع جوز هند كويس، لأنه هيفرق كتير في الطعم. وممكن كمان نخلط نص الكمية جوز هند مجفف والنص التاني جوز هند فريش، وهتكون النتيجة تست ممتاز إن شاء الله. وتاني حاجة ناخد بالنا منها إن امتصاص الخليط لأبيض البيض بيختلف على حسب نوع الخامات اللي شغالين بيها. يعني إيه؟ يعني هنعتبر إن المقادير بتاعتنا ثابتة ما عدا أبيض البيض. أبيض البيض على حسب ما الخليط بياخد معانا حتى يكون الخليط لين وسهل الصب بالكيس. وبفكركم الفيديو اللي فات كان عن طريقة عمل الفطير المصري الجاهز، فطير المحلات، وهسيب لكم الرابط أسفل الفيديو في صندوق الوصف.
وبالنسبة للتسوية بتكون الحرارة على 160 درجة وبياخد معانا 25 دقيقة. طبعا التسوية بتختلف من فرن للتاني. أعزائي المشاهدين، أتمنى أنكم تكونوا استمتعتم بالفيديو، وما تنسوش لو عجبكم الفيديو سبسكرايب وتفعيل الجرس. وده الشكل النهائي زي ما انتوا شايفين. مكرون جوز هند ممتاز وب3 مكونات بس.